كأن السيارة كانت مضروبة. اي والله هون مشخوطة، لازم نوديها على الصناعة. يلا بعرف واحد شاطر انا، خلوا عليه. حج طراد من الحلاقة عمي، خوش محل. شو خل افوت اشوفك تشغلني شي. شنو هذا المحل؟ ما صارت خالي. شنو خالي، ماكو شغل هنا شي؟ لا والله ما في شغل، ما عندي. والله كل اشتغلت وتطردوني. والله كل شيء ما عندي شغل. والله كل اشتغلت واعرف اشتغل. اي والله يطردوني المشكلة. كيف؟ والله ما اعرف، يلا جربني. ايه ما يخالف. ها. اخدمك. اي. هسه تبلش بالشغل. اي. اخدمك. ها هي. انا خادم. ها هي. تعال بالشغل. اي. بس ما اريد يعني منا ومنا يعني. ها هي. لا ما خادم تشتغل اي شيء. ها هي. اي هاي مصيبة. ايه. ها. اذا عجبني اخليك انا. حسبي الله ونعم الوكيل، ايش هالضربات هاي؟ يلا هلا بركي هون ده مركز كثير شاطرين، خليه يسووا لي اياها. السلام عليكم، يعطيك العافية معلم. والله دلوني عليكم، الله يخليك دلوني عليكم انه تسووا بوليش وتصويجات خفيفة، بس السيارة عندي هيك فيها ضربه صغيرة، ممكن نصلحها عنكم؟ والله بس هيك ضربه صغيرة. اي والله بعد اذنك شباب، صار عندكم قسطيات ما شاء الله، بس هيك من هون هيك ضربه خفيفة بعد اذنك، بس هيك صيانة سريعة. شو بتطول؟ نص ساعة، ساعة؟ لا والله يطول ساعتين. ساعتين؟ ما في مشكلة، خليها لو لبكرة خليها. بكره خليه. ايه. بكره يصير يعني شغل احلى. خلص. تسوي polish عام. ايه والله عاشت ايدك. إيه. عاشت ايدك. هاي ها تسوي لي السيارة؟ إيه. شو اسوي لي؟ تسوي لي polish. إيه. درجة أولى رقم يلا. واحد. ها هي. ما اريد إيه. هذول يبقى. okay. هي وين ضربتها؟ مرتب. هاي ضربتها؟ هاي ضربات تسوي. ايه. زين. polish ها هي. حلو. ها هي. تغسله. ها هي. جامات، تايرات. استاذي. عاشت ايدك. هاك عيني. ها شنو من السيارة؟ والله لو عندي انا كان مليان فلوس يا والله. بس باع باع. ويلي. ان شاء الله ما حد يطردني هسه. شو هسه يطردوني؟ يلا ان شاء الله ما يطردوني. شايفاني؟ والله ما ادري. بس أنا والله انا شايفها. والله شايفها هاي. قلبني بيها. هاي الصندوق كله خربته، خرب شغلي. طب جوا. ما خربته. طب جوا. بعد ما اريده. طب جوا. لا لا. هناك اقعد. روح جوا هسه اتكلم وياك. يا يمه. لا تنسى. خرب الشغل علي. وين الشغل؟ كله خربته علي شغل. هذا والله شغل. هذا. يعني شنو اسوي اني؟ يعني الرجال هسه جاي يمي. اي والله صح. اي خربته. نعم والله انا هيك الهم. السيارة والله ما بتنترك. والله حاسس في شيء. ما خليني اشوف. ليش هيك مضروبة؟ يا هو انت ولد. جاي. لك انت هون لا تاكل الحلاقة، ايش عم تسوي هون؟ بس اوقف. مين صاحب المحل؟ شوف هاي، بس شوف هاي. بس شوف هاي، شوف هاي. بس زمن زمن، بس شوف شوف. لكن انت خربت السيارة. لا لا بس الزمن الزمن، شوف هاي. الزمن الزمن، بس خليني اقول لك شيء. بس خليني اشوفك. الزمن بس الزمن. الزمن الزمن. انا اعطيتك سيارة على اساس رجال اياها وكالة ومدري شو، خرب لي اياها هذا ولا تبعك. لك انتم شلون بتشغلوا لهذا؟ والله أنا اول يوم معلم انا هذا شغلته حلاق قلعته، اول يوم خرب لي شعري وخرب لي حياتي كلها. شغل يمي. اشتغل يوتيوب كمان قلعناه. اليوم اجربه، اذا ما عجبني الشغلة انا ما أصلح. معلم بس ما بصير تسلموا سيارة هيك، والله خرب لي اياها، والله خرب لي اياها. انا اصلح لك اياها. خرب لي اياها. ما عجبك بلادي. بس عارف وين اختفى، وينه وينه، بس وينه. علي. تمام انا راح اقعد هون واستنى سيارتي تخلص. اقعد ما عليك. هذا لسه ما راح، هذا ليش راح؟ يشوفني. لا والله ما شافني، راح افلت. كابتن محمد، شفت قصي انت؟ لا، بس اني اورجي اعرف شنو اسوي بيه. وين رايح؟ ما تعرف؟ ماشي، خلص من الحجي، يلا خلا غاي هسه عوفه غلس. خلا بيش بيش بسرعة، خلصنا منهم. حجي يدور علي. يلا عادي، هاي الحجي راح. يلا خفي سيارته بالزايد، شنو يضربني قدام الاسطى مالتي؟ طب جوا، يلا. باقر تشرب؟ يلا باري. لا، عاشت ايده. السلام عليكم، يعطيك العافية معلم. والله عاشت ايدك، رجعت لي السيارة بلادي. والله عاشت ايدك وما قصرت. حبيبي. بس هذا الشاب اللي خربكم سيارة ترى لا تخلوه. لا والله اني اول خرب لي الزباين. 5 دقائق اني وياك مدفره. تمام، عاشت ايدك. شرف نقلعه لاني هذا وين خرب لك السيارات والله. هاي من وين كنت؟ وين؟ يخرب بيتك، ايش عم تعمل هون؟ السيارة مال العالم. هذا كان عم يشتغل لك، هذا كان عم يشتغل لك سيارة هون. ايه يلا. لك هذا بخرب لك اياها. انت اسمعني دفره بس برا. اسمعني اسمعني. لا ما بس، يخرب بيتك، تعال هون، تعال.